عن دين بوه الراب اللي يخليك تخسر صاحبك، مش كيف ناس طلعوا طالعين لايف نكيد الثامة اللي عندنا لبسة اللثامة هذه. شنو يعني؟ يعني انه هو متحشم من اللي يقول فيه، متحشم متزلط مش قادر يقول نمثل روح. مش كيف الناس اللي رافقناهم وقعدنا معاهم اصحاب عدوا يسبسبوا فينا ودير روحهم يدوا ودير روحهم يدوا ودير روحهم يدوا. كيفاش تحكي انت؟ كحلة سطر واحد بعدين قلت عيب يا جندي، فيش تدير؟ هذا صاحبك، كريتوا مع بعضكم عيشوا منها. عندين بوه الراب، استغفر الله العظيم، عندين ام الراب. كحلة صاحبك يمشي نيك الموسيقى تنيك، حرام في حرام. كحلة بالجودة بي جدع يا ابو فحورتها ونحترم فيه اخويا وصاحبي. ليش؟ لاني انا وياك هنا في سفرة واحدة. كلا الشيف متاع الطنجرة هذا، ليش قلت شيف الطنجرة؟ يا ما دار لنا مكمور، ديما يدير لنا مكمور، ديما يدير في مكمور، ديما يدير في مكمور، فاهم؟ كما نحقه يدير في مكمور. تبكي بشوكتنا وربي لين سخفني منظرة. مرة جاني عندي الشوكة يبكي، مش عارف صاير معاه موضوع ما نبيش نحكيه أنا، موضوع خاص شوي. جاني يبكي عندي الشوكة أنا ويعيط وني طبطبت عليه، قلت له بس عبارك يا حاج روح. الجمهور قال لي يا راجل، يعني أنا قلت له أي واحد نيته بيضة في الحياة هذه يصير منه، أي إنسان نية بتاعها بيضة يصير منه، أي واحد ماشي على وجه ربي يصير منه، أما الحقودي الكلب المسخ ما يصيرش منه. ده لو جبت دي زينة تحبها تبيها تحبها زينة أنت. شنو قصة جدابية؟ يطلع حكاية أو قصة جدابية شنو؟ جدابية شنو هي؟ ما أكيد تتابع فيها ناس يعرفوني. جدابية نقعد في أحسن أماكن، نمشي لأحسن أماكن، نكسر في البرانية، ونعرف عتم عزاب، ونعرف عتم المغربي، ونعرف فرج الأصفر. جدابية نص الرياس جدابية كلنا بنعرفهم. كان سميت اسم غلط تو علقوا يقولوا غلط. جدابية كلنا نعرفها. نعرف عتم عزب، حمادي معزب، نعرف حكيم معزب. ولا كلامي غلط يا اخوتي؟ هذا الزود واللي يعرف حد يقول هاي نعرفه. مروجه صح، واحد علق مروجه، نعرف كبالي جدابية كل اصحابي. جدابية اللي صارت في جيمينس اللي وتمشي بالتكاتك. شنو هو الموضوع اللي خلاك كي نحكيه حتى انا فريت؟ كان انا صاير معي موضوع في جدابي، كان انا علي ناس تدور فيا، كان انا علي مواضيع راه مانيش قاعد في بنغازي. انت ليش ماشي من مصر قاعد تبرم بالتوك توك؟ ليش قاعد تبرم بالتوك توك في مصر؟ علاش ما تروحش تعيش في ليبيا؟ علاش ما تروحش تعيش في ليبيا؟ ليش قاعد مع التكاتك في مصر؟ في صوت يا اخوتي تسمع فيه؟ لا روح بقى، روح تلاقوا مع بعضنا، روح نشوفوا بعضنا، نشوفوا من الراجل ومن طلع من ظهر الراجل. روح تي مصطفى منصور عبد السلام مسعود صلاح عبد السلام الورفلي ليبي ابا عن جد، وما يقدرش راجل يطلعني منها. وانت خليك غادي، يوم اللي نحصل فيك انا في بنغازي انا تنرد ونعاود، ومش حتشوفني نطلع نحكي في live مهما استفزيتني، ومش حتشوفني ندوي عليك ولا ننزل عليك ولا اي حاجه، الا يوم اللي نحصل فيك حنصورك. نبى نصور فيك، نبى نصور فيك وننزلها نوري من الناس نوري شنو، ونحكي لي من القصه اللي صايره بينك وبين هلك، الموضوع اللي صاير بينك وبين هلك، ليش باتك لزق في مصر؟ عليش تو نحكيه حتى انا. تحياتي. دس رمانة قاعد في اليوتيوب، خشوا تفرجوا عليه. اسمع، عيش يومك صاحبي، ما عمركش تصدق كلام وهمي. ها؟ اللي يحكي واجد ضرات، انا حكيت واجد، اي واحد يحكي واجد ضرات. انا طلعت live واحد طلعت علي بنغازي كله، فارس صابر، خالد المقعم، مش عارف من، داروا مجموعه كي داروا مجموعه وقاعد يحكوا عليه، والله هو اصلا نيته طيبه، هو نيته طيبه، غصبا عنك تقولها كان ما قلتش، لان حيصير فيها مواضيع واحده ثانيه. وما زال كل واحد خش في الموضوع، وانا ما قلتش خش في الموضوع، ما زال حنطيح فيه وحنتراقى انا وياه، مش دوة نت، حنتراقى انا وياه وحيتضبطني كيف نوري كل ما تعاركنا وياه يجي في الحفله، يجي انا اللي تقول بيك والله. بعدين يقول لي حول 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 شويه، بنعدي الميجو، يجري ميجو، يعدي الميجو، يمشي تحت ميجو، يبي يصور معاه كلهم، كلكم تعرفوه. نوري كيف عرفناه؟ نوري نحن نوري كولومبي كيف انشهر؟ عن طريق الجندي الراب، عن طريق الجندي كيف انشهر؟ طلع سب الجندي وانشهر، غنى معي اغنيه طعنات، الناس عرفوه، حد يعرفها. نوري لو يطلع يتعارك مع وسام دبل او يطلع يتعارك مع اي واحد اخر، المشاهدة بتاعها مش حطك حتى 1000، لكن لما يتعارك مع الجندي ال level الهادي معاك صاحب الترند، معاك ترند في الموسيقى، وما زلت ماسك مكاني، والله ما زلت ماسك مكاني. يلا وانت اللي اسمك 6 حنبلطك، حنفوتك من راسي، نبلطك واخدم في شغل الهادف. يا سكس، يا سكس، صوروها هذه. انت يا سكس تو نبلطك، ما عادش نغني عليك، ما عادش ندورك ونطلعك انا اصلا نطلعك من راسي بس جبرتني انت. تمام، حاجة واحدة بس، فكني من جو baby gang، حركات baby gang فكني من على اساس العيل اللي تنفذ وعلى اساس العيل راك كنت ترى، فكني من جو baby gang والحركات والدنيا والاجواء هذينا، okay؟ فكني من الايطالي وال baby gang ومش عارف شنو. تمام، خليك ولد بلاد، خليك ولد بلاد. ما تقدرش في الدسات، انت هادف تعرف تغني انك شكشاكه، بس دسات ما تقدرش في الدسات، تقدرش علينا الدسات انت، والله يلا لا انت ولا غيرك. دسين بس انا اللي مقتنع به، انت بتاع MC ميجو و diss بتاع منصور البيك كله لعبه عيال صغار. MC ميجو number 1 في الراب الليبي وصلاح منصور من اعمدة الراب الليبي، اما انت من كلاب ومن الزفت لوطنا، انت كنوري زفت، وكان الاخر هذا اللي قال السكس حتى هو زفت. هاي ان شاء الله ربي يحفظكم خوتي. عندنا اغنية رمانه، diss رمانه، تو نزل موجود على اليوتيوب، خش على اليوتيوب اكتب رمانه.